أنه قال: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصبح قريبا من خيبر بغلة، ثم قال: الله أكبر، قربت خيبر، إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين، فخرجوا يسعون في السكك، فقتل النبي صلى الله عليه وسلم المقاتلة وسبى الذرية، وكانت السبي صفية فسارت إلى لحية الكلبي، ثم صارت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجعل عتقها صداقها، فقال عبد العزيز بن صهيب لثابت: يا أبا محمد، أنت قلت لأنس ما أصدقها، فحرك ثابت رأسه تصديقا له. وبه قال حدثنا